آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نور من نور الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين يا رحمة للعالمين يا رحمة للعالمين يا الله يا مبارك रूहानी नूरानी पाकीज़ा महफल अपनी बारगाह तय्यबा कबूल व मंजूर फरमा। या अल्लाह मुख्तसर जामे